السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أساتذة الأجلة وضيوفنا الأحبة والطالبات الأعزة وحضرات الحكم، أنا عائشة بنت تاج محمد المحترم، أنتمي إلى قرية يسراها في مدينة دربنجة بولاية بيهار الهند، الطالبة في السنة الثالثة من العالمة في هذا المعهد العلمي. أتشرف بالمساهمة في مسابقة سنوية ذات الجوائز. حديثي معكم اليوم فضل رعاية البنات. أيها المستمعون والمستمعات، كرم الإسلام المرأة ورفع قدرها في كل مرحلة من العمر. إذا كانت أماً فالجنة تحت رجليها، وإذا كانت أختا فحسن رعايتها سبب لدخول الجنة، وإذا كانت زوجة فهي لباس الرجل وخير متاع الدنيا. فاليوم نتحدث أمامكم أن المرأة إذا كانت بنتا فرعاية البنات والقيام عليهن وعلى مصالحهن ستر وحجاب للمرء من النار وأمان يوم القيامة. وأهل الجاهلية الأولى كانوا يحزنون إذا بشر أحدهم بالأنثى، ولكن مع الأسف الشديد في هذا الزمان نجد أيضا أن الرجل يطلق زوجته بسبب البنات، وهو يضرب زوجته بسبب البنات. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم فضائل عديدة لرعاية البنات في أحاديث كثيرة. رعاية البنات حجاب من النار، ورعاية البنات سبب لدخول الجنة، ورعاية البنات الحشر مع النبي صلى الله عليه وسلم. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عال جاريتين حتى تبلغا جاء يوم القيامة أنا وهو وضم أصابعه. رواه مسلم. إخواني وأخواتي في الله، فاحرصوا على تربية بناتكم على القرار في البيوت، والقرار في البيت أستر لهن وأحفظ لحياتهن، ولا يخرجن منه إلا لضرورة أو حاجة أو قربة أو طاعة، ولا يخرجن من البيت إلا بالستر والحجاب. وانظروا رحمكم الله كيف أضاف الله عز وجل البيوت إلى النساء مع أنها تابعة لأوليائهن. قال تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. فحرصوا على تربية بناتكم على شعائر الإسلام وإقام الصلاة والحجاب والستر والعفاف. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. ورحموا مشاعر بناتكم، فمن الآباء من لا يرحم مشاعر بناته ولا يراعي غرائزهن، فيدخل في بيته ما يثير الشهوات ويحرك المشاعر ويدفع إلى الفجور والبغاء. ومن مظاهر عدم رحمة مشاعر البنات تأخير زواجهن حتى يبلغن سنا، وتذهب سنون هذه المسكينة حسرات عليها، وذلك بسبب تعنت والدها. فاتقوا الله يا معشر المؤمنون وأحسنوا إلى بناتكم، واعلموا أن الأجر العظيم الذي استمتعتم إليه مقيد بهذه القيود الثقال، وهي يسيرة لمن يسرها الله عليها، مقدورة على من اجتهد وحرص.
وفي الأخير نسأل الله تعالى أن يوفقنا لرعاية البنات والقيام عليهن وعلى مصالحهن، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.